4, 3, 2, 1, engage. Bonjour, اليوم نهضروا على الموديل Management Stratégique S5 filière gestion. Pour valider ce module, il faut suivre les méthodes suivantes. ناخذ هذا الكا appel et ainsi تنديرو nom d'entreprise appel et ainsi après تنديرو domaine d'activité هي commercialisation des produits électroniques تنديرو DAS ça veut dire domaine d'activité stratégique اللي هي ordinateur. Après تنديرو diagnostic stratégique analyse SWOT تنديرو divisé par deux colonnes environnement interne environnement externe. environnement interne تنقسم deux colonnes force faiblesse. نمشيو للفورس force ديال هاد الشركة l'entreprise présence à l'international l'entreprise large gamme de produits l'entreprise عندها واحد produit diversifié l'entreprise عندها واحد l'effectif important capital humain important chiffre d'affaires important عندها disponibilité de produits accès facile proximité client et ainsi de suite. نمشيو للفيبليس الفيبليس ديال هاد الشركة عندها maltraitance des employés risque de mauvaise qualité mauvaise condition de travail dossier ouvrier une grande partie de la fabrication qui échappe sans traitance et ainsi de suite. Après تندوزو l'environnement externe. L'environnement externe نقسم deux colonnes opportunité كاين المناص الشركة عندها المناص ديالها ما عندهاش الاوبورتونيتي عندها المناص عندها risque d'entacher son image pour des produits de source asiatique Chine India عندها risque de mauvaise qualité des produits risque de recul du marché de fait qu'elle est identifiée à son égard risque de reculer par rapport à l'avantage concurrentiel de son concurrent ainsi de suite. يمكن لكم تقسموا هاد الانفيرمون انترن انفيرمون اكسترن بحال هاد الشكل هذا اولا تلاصقوهم ولكن يجي داكشي مزاحم لهذا نديرو هاد التقسيم اللي درت انايا دير فوق انفيرمون انترن اي اون با تدير انفيرمون اكسترن.
ابري تندوزو للبارتي الثانيه. البارتي الثانيه تبعو معنا. La partie 2 هي le choix stratégique. Voir le choix stratégique en cours ديالكم. كاين بزاف ديال لي استراتيجي. كاين عندنا استراتيجي انترناسيونال ستاسيون croissance interne intégration verticale diversification concentrée ainsi de suite. اول حاجه نختاروا استراتيجي اللي كاينه عندنا في لوتكس في الكا او الكا. بحال دابا الاستراتيجي اللي عندنا في الكا ديالنا انسي ابل انسي هي انترناسيونال ستاسيون. تنديروا لها ديفينيسيون ديالها بارتي دو كور ادفونتاج ديالها بارتي دو كور ليميت illustration. بحال هاد الكا ديال ابل اي ان سي في illustration تنديرو انتربريز مولتي ناسيونال 150 بيي دي موند. شي تخرجوا من النص. ابري نمشيو لكرواسونس انترن. دوزيام استراتيجي اللي عندنا في الكا هي ابل اي ان سي هي كرواسونس انترن. دير ديفينيسيون ديالها ادفونتاج ليميت illustration. ابري تندوزو انتيغراسيون فيرتيكال. نديرو ديفينيسيون ديالها افونتاج ليميت illustration. ابري تنديرو ديفيريفيكاسيون كونسونطري. ديفينيسيون ديالها ادفونتاج ليميت illustration. على حساب اللي عندنا في لوتكس او الكا عندنا استراتيجي تنخرجوها وتنديرو لها ديفينيسيون ادفونتاج ليميت illustration. Après تندوزو لبارتي ريكومونداسيون. Par exemple, في الكا هادي Apple est une entreprise qui intervient dans le secteur électronique, informatique. C'est une entreprise qui a un positionnement de choix par rapport à ses concurrents au moment qui est le leader sur le marché. Apple pris plusieurs choix qui lui a permis d'avoir un positionnement fort par rapport à la concurrence. Les croissances externes, la diversification, la choix, un traitance pour pouvoir optimiser les coûts et les charges. Les choix stratégiques opèrent par Apple sont des choix pertinents. Et ça lui permet de pouvoir se positionner. Apple est dans un positionnement fort. Il a pour maintenir sa position de moment où il est un concurrent de taille qui est celui de Samsung.
هاد بارتي ريكومونداسيون خصكم تحفظوها باش اي كات حطات تستغلوا هاد الميثود ديالها كيفاش ديروا اون بون ريكومونداسيون. مي تنضيفو على حسب الكا لي شوا استراتيجيك لي بوزيسيونمون ديال الشركه تتغيروا فيها شي حوايج. من هاد خصكم تحفظوها مزيان. ابري البارتي دوكومونداسيون تقدروا تزيدوا بحال لو ماتريس اللي تسمى لو ماتريس بي سي جي. تديروا فيه الماتريس ديال هاد الشركه هذه. ما نساوش شنو هو الماتريس ديال بي سي جي، هو بونستون كونسلتينغ جروب. هذا باش تعرف الشركه القوه ديالها من هاد الماتريس، تعرف واش الشركه قويه ولا طاي ديال البرودوي طاي ديال البرودوي ديالها. بغيتو ديروا الماتريس ما بغيتو على حسب الاسئله اللي مطروحه. كانوا لكم ذكروا لينا لو ماتريس ولا رسموا لو ماتريس بي سي جي، تترسموا بحال هذا الشكل هذا. تتعرفوا البرودوي طاي دو برودوي فين واصل. غنقرب لكم مزيان باش تعرفوا. هذا رسمو باليد. ندوزو لبارتي ريكومونداسيون باش تعلموا. بري ندوزو للشوا استراتيجيك كيفاش تعمروا هاد الجدول. هذا تتعمروا من الكور ديالكم، تعرفوا الديفينيسيون لادفونتاج ليميت illustration من الكور. يكون عندكم الكور ديالكم تخرجوا الاستراتيجي. الاستراتيجي تخرجوا من النص، مي لا ديفينيسيون ادفونتاج تخرجوا من ليميت، تخرجوا من الكور اللي يعطاكم البروف. تبعتوا هاد الخطوات هادي نضمن لكم انكم تفاليديو هاد الموديل. هذا نقطة مزيانة. فالطابلو هذا الحاجة اللي ما عندكمش ما كايناش في لوكا بلا ما ديروها. بحال دابا باغ اكزومبل هاد اوبورتونيتي ما كايناش، ما عندناش في لو تيكست، ما درناهاش، خليناها خاويه. مي لي زوطخ ميناس والفورس والفيبليس لقينا دي هذا دي مون درناهم في الطابلو
باش نعمرو لا فورس و لي فيبليس. وفي الاخير نتمنى من يكون هاد الفيديو الناس ديال راتخاباج يفاليديو هاد الماتيير بسهولة بسهولة. نتمنى ليهم يفاليدوها بشي نقطة مزيانة. تبعوا هاد الخطوات هادو ان شاء الله يكون خير.